بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة توبسات. أتمنى أن تكونوا بخير وبصحة جيدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. خاوتي مرحبا بكم في قناتكم. أولا غدا إن شاء الله مباراة الجزائر ضد موريتانيا، مباراة مصيرية، مباراة راح تحدد مصير الجزائر والمنتخب الوطني في هذه البطولة. نتمنى أنه تفوز الجزائر بهذه المقابلة، وراح نديرو مسابقة، راح نختاروا فائز من بين المتابعين نتاعنا واللي يبارطاجي هذا الفيديو أكثر واللي يحط لنا j'aime بهذا الفيديو. راح نديرو هدية متواضعة تكون عبارة عن كود مجاني. أما في خص البانالات، راح عندنا بانالات بأسعار في المتناول، panel عادية و panel manager. اللي حاب يشترك معنا مرحبا به، يتواصل معنا عبر رابطنا، عبر صفحتنا عبر الفيسبوك، تلقاو في وصف أسفل الفيديو. مرحبا بكم خاوتي، ما تنسوناش بال partage ووضع j'aime والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. وراه عندنا هدية اللي يتوقع نتيجة المباراة، هدية، واللي بارطاجي كثر ووضع لنا j'aime هدية. وراه جايتنا promotion، عروض في قادم الأيام إن شاء الله. خاوتي مرحبا بكم، مرحبا بكم، اللي حاب يخدم معنا مرحبا به، مرحبا بكم خاوتي. السلام عليكم.